السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه لوجين. اليوم جبت لكم كيكه اللي بسيطه وبمكونات اقتصاديه وناجحه 100%. كنتمنى تشوفوا المكونات حتى الاخير وما تنساوناش بالدعم ديالكم. بالنسبه للمكونات غنحتاجوا الدقيق 4 البيضات، غنحتاجوا حامضه محكوكه، وغنحتاجوا 3 شاسيات ديال الخميره الحلويات وفاني وكاس سنيده، كاس زيت ونص كاس ديال عصير الحامض. غنزيدو فيه الماء غير باش ما تجيناش مره. المهم غادي نبداو على بركه الله. غادي نطربو ولا نطحنو في مونينيكس البيض ديالنا هو والسنيده. من بعد ما طحنا البيض ديالنا مع السنيده، طحناه مزيان، غنزيدو عليهم كاس زيت وغنزيدو كاس الحامض وغنخليهم يطربوا مزيان ولا نطحنوهم مزيان. من بعد ما طربناهم غنزيدو معلقه ديال الحامضه المحكوكه وغنزيدو فانيا وغنطربوهم واحد دقيقه تقريبا صافي ونحبسو. بالنسبه للدقيق انا قدتني زلافه، وانتم شوفوا على حساب نوعيه الدقيق اللي عندكم.
كناخدو اي مول كنشوف عندكم. انا خديت هذا دائري، تنديرو شويه د الزبده وشويه د الدقيق وهذا هو الشكل النهائي ديالها. يمكن لكم تزينوها باي حاجه متوفره عندكم. انا زينتها بشويه الكوفيتير وشويه الكوك. راه كتجي هشيشه وناجحه 100%. كنتمنى تجربوها، علاش لا. وما تنساوناش بالدعم ديالكم، لايك وابوني القناه، وتخليوا لي الراي ديالكم في تعليق. مع السلامه، فيديو جديد ان شاء الله.